بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أخي صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير دولة قطر، أصحاب الجلالة والفخامة والسمو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سأسعى لاختصار الوقت. إنه لمن نوادر التاريخ أن يقتل المفاوض، ومن سابقة الأفعال أن يستهدف الوسيط، وفي السياق ذاته لا يزال العدوان الإسرائيلي على غزة مستمر، ويمارس اعتداءاته على سوريا منذ 9 أشهر. السادة الكرام، إنه ما اجتمعت أمة ولمت شملها إلا وقد تعاظمت قوتها، وما تفرقت أمة إلا وقد ضعفت. يقول الشاعر: متى تجمع القلب الذكي وصارما، وأنفا حميا تجتنبك المظالم. أقف وشعب الجمهورية العربية السورية بأكمله بجوار دولة قطر، وفاء لها ولعدالة موقفها، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.